I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. واكيد برنامجنا مساء المتنبي، الاسم الكريم. الاسم الفني طبعا. امعط. الشاعر ايمن الغرغلي، الشاعر الوطني هذا اللي عندي فد نبذه من الجمهور يعرفون بهالاسم هذا. يابا يمكن حمت. إيه، فئة من الجمهور، نعم، عفوا، الشاعر ايمن الوطني، الشاعر الوطني، عفوا، ايمن الغرغلي. كنت مليان وطنية مليان. ايمن القرغلي. الشاعر ايمن الغرغلي، بس هذا الاسم الحركي، الشاعر الوطني. اسم ده ولا ساندويتش؟ الشاعر ايمن الغرغلي يعني المعروف عليه. حتى بس نعرف المشاهد. الاسم الفني. الاسم الفني، اسمح لي، الاسم هو ايمن القرغلي. الشاعر ايمن الغرغلي، الشاعر ايمن الغرغلي يعني المعروف عليه. نعم، الشاعر الحركي، الاسم خربطتني ترى. يلا مو مشكله، سنة دقيقة ثانية. لا، الحركي، الشاعر الوطني. الحركي. عندي فئة من الجمهور يعرفون بهالاسم. يعني بالشاعر الوطني. اسمح لي. اللقب الشاعر ايمن الغرغلي، الحركي، الشاعر الوطني، من الجمهور يعرفون بهالاسم. يعني بالشاعر الوطني. ليش ما تاكل تبن وتخلصنا؟ ذبحتنا بهالحكي الغلج هذا. المعروف عليه، متعرف. اقول ايش اللقب هذا؟ نعم. الحركي والوطني. زربة. صار مصطلح. غير الطيش الصح. شرف لي طبعا. نعم، الله يحفظك. طبعا انا ساسمع من عندك شعر. الشعر الوصفي اللي حكيت عنه. اكو فد مفرد انا اتناولها بكثرة يعني في حياتي اليوميه، استخدم كلمة اختي بكثرة ويا اي انسان، صديق بعيد او غريب، هذا الحمد لله المبدا تربينا عليه. فبسبب الاختي شاعر ما عنده صديقه. اين الشعر؟ اين الشعر؟ وينه؟ اين الشعر؟ تماما، صديقه ما عنده خلاص، لا من بعيد لا من غريب. سؤال اخير حتى ما اخذ من وقتكم، السؤال يقول: من هو حمورابي؟ حمورابي؟ من هذا؟ ابو حسين. وين صار؟ أسمع بيه. والله؟ وعلي. ما تعرف حمورابي؟ لا يابا. والله ما اعرف بعتك، بالله ما اعرف. وانت ما سامع شخص اسمه حمورابي؟ قارئ بالاجتماعات بس ناس. لا، مو خوش يوم اليوم. شنو اليوم من الايام؟ ناسي حمورابي، سامع به. حمورابي. هذا وين؟ يرجعون بحثوا عليه، على حمورابي منو، راح تعرف. وجع حتى وجع. نعم، بس ما انا ما اول مرة اسمع منك. ابد؟ ابد. حلو، وانت؟ سامع به بس يعني ناسي. مصدقيك مصدقيك مصدقيك، ما يخالف ما يخالف. اهلا وسهلا، الله يخليك، تسلمين والله وديك. شنو الاسم بالخير؟ احمد. قلبي يحب كل حلو وروحوا عن سألوا. احمد من وين؟ من بغداد. الله يخليك. السؤال يقول: من هو حمورابي؟ مو تمثال هذا؟ هانا ما بش حق تفاله، هانا ما بش حق تفاله، هانا تفاله ما بش حق. تمثال حمورابي. يقول حمورابي تمثال، هو إله تمثال، بس هو منو؟ هو مال ايام زمان. انا ما اقدر. والله حمورابي لو يدري بينا الا يرجع يموت الف موته. هو عراقي مو؟ لا، كان وين؟ افغانستان. الله يحفظه. الله يرحمه. شو اخبارك مجددا؟ ها؟ قاعد في المتنبي. والله ضايجه، وين اروح؟ هاي شنو؟ واسوي اشياء. وين اروح؟ وين اروح؟ وين اروح؟ لا، وين؟ يعني عنوان دولي. وين؟ انت ماخذ اللغة الانجليزية مثلا بمياعه، ليش؟ لا، مو اقول where، بس وانما احفز الناس انه يتعلمون اللغة الانجليزيه. بوجهك هذا. لانه انت هسه يجيني سائح من بلدان غير، ما نقدر نجاريهم باللغة مالتهم. واي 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 واي، يعني ابسط كلمات ما نعرف معناها. يعني بياع بسيط تقول له شنو because، يصفن بوجهك، تقول له where، يقول لك شنو where؟ والله ما تحكين، انت تعلمتي ايش قد تحكين؟ لازم اكو ثقافه، education. Yes, of course, because I like everybody in Iraq like your son. ما نقدر، يعني ابسط كلمة تقول له where، يقول لك شنو where؟ Yes, of course, because لانه انت اذا تطور لغتك، اللهجة مالتك. ما يريد انه عن نفسي وما اساء للمجتمع. لازم نهتم باللغة الانجليزية لانه احنا بلد متطور وجاي يتطور. اليوم ابسط بياع ما يعرف كلمتين. استاذ حسان اذا اجى ولقانا ناز على الاسود ايش راح يسوي؟ يا دي الفضيحة ام جلاجل، يا دي الجرسه ام حناجل. راح يشوفني بهالمنظر هذا. يلا يجي والله نشوف شلون. هلا بالغثيث. شنو هذا التغيير يمه؟ ناز على الاسود وحاط مكياج. لك انت شو عليك؟ لك انت شو لك علاقة؟ صاير شيء؟ بس ترى بعد ما معرس اني ولا بنتش معرسه. سوي الاكل لان ما اعرف شحجاني. بقول لك انا اسوي اللي يعجبني وابوك مات الله يرحمه. سقوط الهسه ما بايسني. زين وما حد يتحكم بيه. ادب سز. ادب قز. يعني ابوك مات صار له اكثر من سنة، طبعا اسمع اغاني، شو تريد يعني؟ اموت وراه مثلا؟ استح على وجهك، ريال ايش كبرني ميت، احشمني على الاقل وانا ميت. يلا دفنوني بسرعة. طيب الله يساعدك جيت. لا، دقائق واصل. اي ما جيت، مستعجل بالغداء لان كلش تعبان. ماشي. يما زهراء تعال ساعديني. هذا لازم ازوجه واخلص من عنده، موضوع الغداء والعشاء هذا سالفة تعبانة. شخص قده اعطاني رقمه، لحد الان ما اتصلت عليه، خل اتصل عليه بلكت الله. ها أوه. الو، السلام عليكم. الو. بويه اسم الله الرحمن، دخيلك رب بس. منو جاي؟ اني ام حساني. يا اهلا وسهلا. على مود معاملتي وين وصلت؟ الصفة من عندها خلصت بعدهي؟ يعني من الزواحف هاي. من الزواحف. ان شاء الله معاملتك انا اكملها وما يكون خاطرك الا طيب. هلا ولا هلا. اي والله. ما تتوصف اللي جاوب، ما تتوصف بيناتنا النعمة. ما لها وصف. اي والله استاذ الله يوفقك. اي والله شوف لي هذا ما يصير زحمة عليك. اشكر عيون رحم الله والديك. وان شاء الله اكملها باقرب وقت وانا اتصل عليك. تدللين وتأمرين الامر. يوم السنين اغاني ايش عجب؟ من موتة ابوي لحد الان عرس، لحد الان ما مسوي. يوم السمعين اغاني. لا تعرس، لا تهلهل عليمة، احنا فرحانين غير نريد نهلهل ونعرس واللي هي. يعني ابوك مات صار له اكثر من سنة، طبعا اسمع اغاني، شو تريد يعني؟ اموت وراه مثلا؟ وبعدين هذه حريتي شخصيتي. الله يستر من الجاي. بس هاني بس لا احس بي، انا من ذاك اليوم كنت اخابر بس لا سمعني. معقولة احس اكو شي عندي اني لو عندي علاقة؟ ما اعرف. حبيبي اخر مرة اطلب منك هذا الطلب، لازم تزعين. يما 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 يما. زوجك مات الله يرحمه. يعني انت شلون تقدرني انزل؟ يعني لحد الان ما مفاتحة لا ابني ولا بنتي بالموضوع. نطيح مجال شوية بعد. ماشي؟ يلا الله كريم، ان شاء الله يصير خير، بسيطة. يلا الله كريم، الله قدم بالخير. اصلا استاذن منك لان عندي شغل. okay bye. كلام حسين صحيح، أنا لازم أمزح الأسود. لو صاحب هيك صاحب، لو صدق بعد لا صاحب. حبيبي حيدر اخوي. هذا اخوي اللي نقيته من كل جماعتي واختاريته هو يصير صاحبي وحزام ظهري. والله انت اخوي ما جابته امي. كلش. الواقف لي صدق، لو صاحب هيك صاحب لو لا صاحب. كل ما طحت بشدة هو يوقف لي، وكل ما طح بشدة أنا أوقف له. أخوي وتاج راسي الصغير. كافي عاد كافي، تقول لكم غير سالفة. السلام عليكم. في المولد. عرست بس ما يوم فارقها رسمي. جابت ولد وتريد اسمع لاسمي. عليكم. شباب تريد تسميه جسومي، هنيالها والله. يا وانت يا اللي تربيك، يا اللي تربيك، يا اللي عارفك بسوق الغزل. ايوه علي. لا، عمود ديك الشغلة الثانية وانت السين وانت السين. بعدين قيش من نفتح من نسد. ايه نوصل وياك كذاب، نوصل وياك خالة، نوصل وياك كذاب. الباب. الكذاب وصل ويا الباب. يلا حبيبي. اخاف يقول لي اعطيني تليفونك والتليفون مليان اغاني، اخاف يقلب باليوتيوب، اليوتيوب كله مقاطع تعبانه. اخاف يقلب بالتلفزيون، شو اسوي شو اسوي شو اسوي شو اسوي شو اسوي شو اسوي شو اسوي؟ ويصل الى احدى قاعات الاعراس. السلام عليكم، انا اسمي نوره. هل لي أن أدخل هنا؟ تفضل تفضل تفضل، بيت بيتكم. طفي الدي جي، وقفوا اللي يرقصون، عيب فيش يدخلوا احنا بهاي الحالة. لا تعرس لا تهلهل عليمة، احنا فرحانين غير نريد نهلل ونعرس واللي هي. أنا بعد طفح الكيس أحط أنا هدوم بعلاقة واشتري. سيما شوف رقية ايش تسوي، دا تحكي ويا ولد. رقية ايش تسوين؟ ما يصير تحكي ويا ولد، هذا حرام. من قالكم ما يصير احكي ويا ولد؟ من خلى بعقلكم سوالف الحلال والحرام؟ واذا ظليت تحكي وياه واذا سالف وياه حرام حرام. احنا هسه بوقت ما يحكمنا العيب ولا يحكمنا الحرام ولا شيء يقدر يحكمنا اصلا، احنا هسه بوقت التحرير نقدر نسوي اللي نريده ونطالب بحقوقنا وبعلو صوتنا. عارف خليك بمكانك. شلوني بحلم بحلم. الله، انت بتقلع هدومك ليه يا معلم؟ عارف صار عاقل. تعال انت سلبتي عقلي. قلت لك تني خلاص وما اخليك. عارف علي كيفك راح تنشق البدلة. تعال انت مو بشر، انت ملاك. عارف ارجوك. تعال احبك. ايش بيكم ما شايفين؟ هاي بعدنا ما بدينا. دعاء ما اقدر. دعاء دعاء حبيبتي. لا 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 لا. دعاء وخر عارف اصدق. احبك دعاء. لا مر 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 مر. عارف ارجوك. ما اريد ما اريد ما اريد، هاي فلوسك فلوسك فلوسك، بطلت يما ابراهيم بعد. عارف طفي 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 كل شيء، طفي كل شيء، بردت. اسعاف.